السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ يا رب تكونوا دايما بخير. ان شاء الله هنعمل طبق رز بلبن. عايزة اقول لكم طعامته ما تتوصفش. طبق جميل جدا والله العظيم يا حبايبي. بصوا انا عملته من هنا اتنسف من هنا. طعمه جميل جدا. وبصوا بقى احنا هنتحدى غلاء الاسعار وهنعمله في البيت. هو كيلو لبن بس وهنعمل احلى طبق رز بلبن. وهنعمله كمان في البرام اللي هو الطواجن دي. طعمه بيبقى جميل فيها جدا ونفسه بيبقى حلو قوي في الفرن. يلا يا حبايبي نشوف هنعمله ازاي. بس يا حبايبي يا ريت بقى تدعموني بلايك واشتراك في القناة. ويلا يا حبايبي نتابع بقى مع بعض هنعمل الطبق الحلو ده ازاي. سهل جدا مفهوش اي حاجة. احنا بس كل اللي هنحتاجه في الاول ان احنا نجيب كوباية واحدة من الرز هنغسلها كويس. وهنحط عليها 3 كوبايات مية وفي حلة ستانلس كده. ونعلق عليها على النار تستوي بقى براحتها خالص تغلي ونوطي عليها لحد ما الرزاية زي ما انتوا شايفين كده تتهري خالص خالص. انا عايزة الرزاية يعني بصوا تبقى مهرية جدا. ده سر وطعامة الرز بلبن ان الرز بيبقى مستوي جامد. خلاص. بعد كده بعد ما الرز يستوي معايا بجيب بقى كيلو واحد من اللبن. ايوه هو كيلو بس واحد من اللبن. هعمل منه طواجن كتير جدا هتشوفوا معايا دلوقتي. بعد كده بجيب الكيلو طبعا وزي ما هو كده بقشطته وبغليه. وبجيبه بقى وبحط فيه بضيف عليه الرز. شفتوا الرز اللي انا قلت لكم اللي انا سويته قوي. هضيفه على اللبن. انا كنت كده اختصرت الوقت كده عشان ما اضيعش وقتكم. وضفته على طول على اللبن معايا كل ده على نار هادية. إيه، ان هو يكمل كمان سواه في اللبن كده ياخد كمان غلوتين 3 كده في اللبن. بصوا بيديله طعم جميل جدا. احلى حاجة ان احنا نسوي الرز بعيد خالص عن اللبن الاول وبعد كده نضيفه للبن بكل سهولة. بعد كده هجهز معايا كوباية من السكر. عايزة اقول لكم ان انا ضفت كوبايتين من المية على كيلو اللبن. كوبايتين بس من المية. ليه؟ عشان اللبن مع الرز لوحدهم كده. لو انتي ما ضفتيش مية بتلاقيه ناشف معاكي شوية. لكن لما بتضيفي مية كوبايتين من المية بيبقى كريمي معاكي وبيبقى سهل معاكي كمان في التقليب. خلاص. بجهز كوباية ونص من السكر. وبجهز 4 معالق من النشا. وكمان كيس كريم شانتيه هاخد منه معلقتين كبار. وعايزة كيس واحد من الفانيليا. خلاص كل ده الحاجات دي اللي انا هحتاجها. ولو عندك بقى وش لبن عندك معلقتين قشطة يا سلام بيديه بقى طعم تحفة. انا كان عندي وش لبن كده هو ده اللي انا هستخدمه. خلاص انا اللبن اهوت معايا. آه الرز غلي غلوتين فيه ابتديت ان انا واحدة واحدة اضيف السكر واقلب كل ده مع التقليب المستمر. على طول اقلب معايا كده عشان ما يكلكعش مني الرز. تمام. بس بعد كده بسيب بعد ما الرز السكر بيدوب في اللبن. بعمل بجهز بقى النشا بتاعتي. او الاول هحط المعلقتين الكريم شانتيه في معلقتين من الميه. شويه ميه صغيرين كده وبقلبهم جامد كده لحد ما يدوبوا معايا كويس قوي. وبضيفهم اهو بالراحه كده وايدي برضو بضيفهم للبن وايدي مستمره في التقليب. خلاص. اهو. يبقى انا حطيت السكر وحطيت الكريم شانتيه وهحط كمان القشطه. هحط القشطة. لسه هحط النشا بعد ما كل الكلام ده يدوب معايا. يعني هحط القشطة تدوب معايا اهي. القشطة دي بصوا بتدي طعم جميل جدا. ولو انتوا ما عندكوش قشطة زي ما انا عملت كده وش اللبن بيغني قوي عن القشطة وبيبقى جميل. خلاص دوبت بقى ال4 معالق نشا في شوية مية صغيرين خالص. ودوبتهم كويس وابتديت ان انا اضيفهم واحدة واحدة. اول ما بتضيفي النشا خدي بالك قلبي جامد لان عشان ما يكلكعش منك عشان يبقى كريمي معاكي. وعايزة اقولك بقى في حاجة
لو انت حابة ان الرز بلبن يبقى كريمي معاكي، هاتي المضرب اليدوي، انا هستخدمه معاكم دلوقت. بيساعد اكتر اهو. اهو شايفين؟ بيبقى عامل اقول لكم زي البشاميل كده، كريمي كده وجميل. لما بتقلبي بالمضرب اليدوي بيساعد ان الرز ما يكلكعش، وكمان ايه يبقى كريمي معاكي. خلاص، اخر حاجة هضيفها هي ايه؟ الظرف الفانيليا. بس كده، ويبقى كده احلى رز بلبن جهز معانا. بصوا، عايزه اقول لكم ان الرز اصلا مش باين خالص خالص. بصوا انا بطلع لكم اهوت، بصوا القوام، قوامه كريمي جدا وجميل قوي، ما شاء الله عليه، تحفه. وطعمه كمان جميل جدا. هبتدي بقى ان انا اجهز الطواجن. انا كنت حابة اعمله يعني ايه في الطواجن الصغيرة دي. ليه بقى؟ عشان يعني ايه، انا مش عايزة احطه في التلاجة وكده، عشان في الدفا الواحد بيحب ان هو ايه، في الساعة اللي احنا فيها دي ياكل حاجة سخنة. خلاص، فانا كنت حابة ان انا احطه في الطواجن دي واحطه تحت الشواية. هو هيدخل تحت الشواية مفيش 10 دقايق، وهتديله لون بس، وهيبقى طعمه جميل جدا جدا جدا. عايزاكم بقى تجربوه ان شاء الله، وتقولوا لي بقى تطبيقاتكم، تعليقاتكم الحلوة. حبايبي بقى، ما تنسونيش باللايك والاشتراك في القناة. شكرا حبايبي لمتابعتكم.